اهلا وسهلا بيكم. النهارده هنتكلم عن البيزكس بتاعت الماكنتوش. انا بستخدم جهاز الاي ماك. آه، اول حاجه نتكلم فيها. مثلا لو عايز اغير الباك جراوند او الخلفيه، بخش على ال system preferences واضغط على desktop and screen saver. هنا مثلا لو عايز اختار مثلا السكرين سيفر بتاعتي ممكن تكون بالشكل دوت او بالشكل دوت او اي حاجه من الايتونز، الصور بتاعتها او كده او كده على حسب ما انا عايز. مثلا لو عايز اختار مثلا عندي اي حاجه من على الجهاز، مثلا بجيب اللي انا عايزه. يعني عايز ادوس شافل يجيب لي كذا صوره في بعض، يقعد يعمل لي يقلب فيهم كده واحده واحده. انا بصراحه حابب ان انا اشتغل على ده. يعني دي جميله عاجباني. لو عايز اعمل لها تيست مثلا بتبقى بالشكل ده، مجرد ان انا احرك الماوس خلاص على كده. عايز اخليه مثلا السكرين سيفر بعد 1 اور او ساعه، احط على 1 اور وخلاص كده. مش لازم ادوس ولا اوكي ولا اي حاجه. عايز اغير الباك جراوند، بخش على كلمه ديسكتوب، برضو في نفس الديسكتوب سكرين سيفر. في الديسكتوب بختار اللي انا عايزه. بمجرد ان انا ادوس على الصوره خلاص انا كده اخترتها. مثلا عايز دي او عايز دي، انا بفضل الشكل ده يعني، او حاجه زي كده يعني. شكلها حلو. او لو عايز اختار مثلا صوره، بخش مثلا بختار اللي انا عايزه مثلا هنا و that's it. انا مثلا بختار برضو زي دي. الصورة دي انا بحبها، انا مخليها دلوقتي. ممكن مثلا لو عايز مثلا لو عايز اعمل مثلا اي صورة من على الديسكتوب عايز احطها، بدوس ادوس على كنترول في الكيبورد واضغط كليك زي كليك يمين مثلا، وبعدين بتقول set desktop picture. فهو كده بيعملها لي desktop picture زي ما احنا شايفين. لو عايز اعملها من الصورة نفسها يعني، انا زي ما قلت لكم ان انا حاجات بسيطة يعني، مش محتاجة، مش بيج ديل يعني. لو عايز الساوند مثلا تخش على الساوند. لو انت عندك مثلا اي انترفيس تاني غير الانترنال بتاع الجهاز نفسه، زي مثلا انا بستخدم الديجي ديزاين انباكس، انترفيس للصوت، بشتغل بيه يعني وكده. فمثلا بختار الاوتبوت لو هيطلع على السماعات، بختاره بعد ما بعمله السوفت وير بتاعه بينزل بلاقيه هنا بختاره. ده الانترنال سبيكر، ده هسمع السبيكر بتاعت الاي ماك العادية. وهنا لو اخترت دي خلاص انا كده بستخدم الاوتبوت بتاعي هو الديجي ديزاين، والانبوت زي ما هو. انا مخلي المايك زي ما هو الانترنال. لو عايز اي حاجة تاني من برنامج تاني بختار المايك من اي حتة تاني. آه المايك التاني بختاره من البرنامج نفسه قصدي. لو عايز اعمل مثلا سيرش من سبوت لايت مثلا، السيرش هنا سبوت لايت. السيرش لو عايز انسى ايه، مثلا ببحث على اي فايل او اي حاجة او اي فولدر او برنامج. مثلا لو عندي برنامج فوتوشوب، بدوس اول 3 حروف هو بيطلع على طول. كل الحاجات اللي مختصة بالفوتوشوب بتيجي هنا. عايز مثلا آه، محمد حمائي مثلا، بدوس هنا بيطلع لي كل الفولدرز بتاعت حمائي. ده بالنسبة للسيرش.
في عندي حاجة تاني، الداك اللي من تحت دي اسمها داك، اللي هي زي الترابيزة دي. لو عايز أكبرها وأصغرها مثلا باجي من عند الخطوط اللي من هنا دي وبقف عليها بيطلع لي الشكل دوت، بروح ضغط على الماوس وهولد واطلع لفوق وانزل تحت يكبرها لي او يصغرها لي على حسب الحجم اللي انا عايزه. انا مخليها كده مثلا يعني، او ممكن نجيبها من داك. عايز اكبر او اصغر من هنا، بعد ما افتح بجي من السيستم بريفرنسز بدوس على داك، اكبر او اصغر من هنا زي ما انا عايز. عايز مثلا اشغل الماجنيفيكيشن اللي هي ايه، اللي انا لما بقف على حاجة تكبر كده. لو عايز الغيها خلاص، انا بس بقف على البرنامج بيطلع لي اسمه او الحاجة بيطلع لي اسمها. انا افضل بكده، بس بقلل درجة التكبير، يعني كده بيكبرها لي خالص. انا بقللها شوية كده عشان بتزوغ عيني بصراحة. او ممكن اخلي حاجة تاني برضو اللي هي البوزيشن على سكرين، ممكن اخليها تحت، ممكن اخليها على الليفت، ممكن اخليها على الرايت. انا مخليها في البارم شكلها كده متعودين عليه يعني. ده بالنسبة للطاقة. الابليكيشنز، لو عايز اجيب ابليكيشن او البرنامج اسمه ابليكيشن، بدوس على ابليكيشنز اللي من تحت دي يطلع البرامج اللي انا عندي. او لو عايز ادوس open finder يعني زي الويندو كده، بيطلعها لي في الفايندر وبختار اللي انا عايزه وبشتغل عليه. في عندي الداشبورد. الداشبورد هتلاقيها في الكيبورد نفسها، يعني غالبا هتكون F4. لو دوست عليها بيطلع لي حاجات مثلا اللي عندي، يعني الساعة كام، درجة الحرارة، حاجات زي كده مثلا، الحاسبة، التاريخ. لو دوست عليها تاني يعني مجرد نقلة سريعة يعني. ده بالنسبة للحاجات الأساسية السريعة كده على الماكنتوش أو جهاز الأبل. أرجو إنكم تكونوا استفدتوا.